الرحمن الرحيم. أستاذ دكتور أسامة عباس عبد الحميد، أستاذ جراحة القلب بالتدخل المحدود والمنظار، كلية طب جامعة عين شمس. النهارده هنتكلم عن جراحات التدخل المحدود والمنظار في الصمام المترالي والصمام الأورطي وإصلاح العيوب الخلقية للقلب واستئصال أورام القلب. كل ده بيتم بالتدخل المحدود؟ بيتم بالتدخل المحدود والمنظار. الصمام المترالي يمكن إصلاحه أو استبداله عن طريق فتحة جانبية تحت الثدي بطول 5 سم لتدخيل المنظار علشان نجري الجراحة بدون شق الصدر أو العملية القديمة اللي كنا بيطولها بحوالي ما بين 25 إلى 30 سم. لا، احنا بنعملها دلوقتي من فتحة صغيرة على الجانب بطول 5 سنتيمتر ندخل منها المنظار. المريض ما بيبقاش شايفها أصلا، وبالتالي هي جراحة تجميلية بيشفى المريض تماما منها وكأنه لم يجري أي جراحة للقلب. طب الصمام الأورطي؟ الصمام الأورطي بنقدر نعمل له استبدال أو تغيير عن طريق فتحة أمامية أو جانبية بطول من 5 ل 6 سنتيمتر، يدوب على قد المنظار يخش يغير الصمام بدون ما نشق الصدر أو المريض يعاني بعد الجراحة. ودي بتهم جدا مرضى ضيق الصمام الأورطي التكلسي، المرضى الكبار في السن بيبقوا خايفين جدا جدا من الجراحة دي. احنا بنقول لهم ان المنظار دلوقتي آمن تماما، بيقدر يعمل لهم الجراحة دي بدون شق الصدر نهائي. كمان المرضى اللي عندهم بعض العيوب الخلقية زي مثلا الثقب ما بين الأذينين، ده بنقدر نعمله من فتحة جانبية صغيرة 5 سنتيمتر بالمنظار بدون ما نشق الصدر تماما ونعمل العملية اللي كانوا كل المرضى بيخافوا منها، من فتح عظمة الصدر وطول الجرح اللي هو من 25 إلى 30 سنتي، اللي هو بيشوه المنطقة الأمامية للمريض وبيبقى المريض متضايق جدا منه. طيب بالنسبة لاستئصال أورام القلب، بعض أورام القلب بنقدر نعملها بالتدخل المحدود والمنظار من فتحة جانبية 5 سنتيمتر، المريض ما بيبقاش شايفها تماما وبيشفى شفاء كاملا بعدها بدون الحاجة إلى شق الصدر. كمان احنا عايزين نطمن الناس ان الجراحات دي تكلفتها بسيطة جدا بالنسبة للتقنية العالية بتاعتها، تكلفتها اقتصادية مش غالية أبدا، بس تتم في المستشفيات المتخصصة التي تحتوي على الإمكانيات والتقنية، التمريض المدرب، الأطباء على أعلى كفاءة، وإن شاء الله بالشفاء دايما. وانتظروا منا فيديوهات أخرى على قناة رعاية 24 سنة.